اقسم لك بالله العلي العظيم تحسب روحك راك في لوس انجلوس، تحسب روحك راك في لوس انجلوس. وكانت تنتحل الحدود، ça y est نقولوا الحدود انتحلت ويبدو الجزائريين يدخلوا افواجا افواجا، غادي يبدو يروحوا بالكيران ب les taxis، يبدو يروحوا باللواطه ويبدو يشوفوا هكا. Ça y est، غادي النعناع ينوضوه في الصليعه تاع تبون. انا نهضر الحقيقه، انا بيضة بيضة حمراء حمراء. انا يا عارف الجزائر وين وصلت وعارف المغرب وين وصل. عندي ربعة تاع les chaînes تاع المغرب في داري في وهران وين نسكن انا، عندي 2M، عندي المغربية. على بالك ندير حصص رسمية، عمري في حياتي ما شفتهم هضروا على الجزائر. بصح كي ندير انا les chaînes تاوعنا.